اليوم احنا استدعتنا عائلة بلغاريه واستضافونا ببيتهم. تعالوا اشوفكم هذا البيت الحلو وهاي الحياة الحلوة، جيران بيت عمي، وشوفوا ايش قد ناس طيبة وايش قد ناس حلوين وايش قد ناس محترمين. تفضلوا. Заповядайте. ميرسي. Ай. ميرسي. Здравей, добре дошли. Мерси, мерси, Ай, Добре дошли. تعالوا شوفوا الجمال. Во двора. تعال شوفوا الجمال، شوفوا شلون هذا الرجال شايب عايش هو والعجوز هنا بهذا البيت. شوف ايش قد مسوين شغلات حلوة. تعال تعال جوا جوا، خليني اشوفك بعد. تعال تعال تعال، شوف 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 شوف، باوع هنا، باوع هنا شلون مسوين قاعدة حلوة. باوع، تعال شوف. طبعا شوف هاي القعدة مسويها من الخشب، شوف شلون فد شيء مرتب. طبعا هم قاعد يشوون بالحديقه الثانية مالتهم، قاعد يشوون مسوين لنا عشاء. فالناس والله جدا محترمين ويحبونه ويحبون العراقيين ويحبون العرب. هذا هنا بير مال مي، شوف ايش قد حلو. تعال شوف بير مال مي، شوف هناك شو مسوي، شو اسمها هاي؟ مرجوحة. مرجوحة ينامون بيها، ايش قد حلو. هاي شجرة مال جوز. شجرة مال جوز هاي. بس باوع شلون حياة حلوة، شلون حياة سعيدة. باوع شلون حديقة حلوة، شلون ترتيب، فد شي full. باوع هاي هنا من هناك شلون حلوة. شوف اليوم راح ننتظر العشاء مالهم، الناس عازمينه وخلف الله عليهم ما قصروا ويانا. والفيديو راح انزل لكم اياه هسه باليوتيوب. اللي اريده من عندكم كلكم متابعه لهاي القناة مالتنا الجديدة، وان شاء الله ايش راح اسوي، اي عائلة او اي ناس تستضيفنا راح اصور وانزل لكم، وبدون تقطيع وبدون كل شيء، مباشر. شوفوا شوفوا ايش قد حلو، شوفوا الجمال. طبعا هذا الرجال بس هو والعجوز مالته، هو والعجوز ساكنين هنا، فمرتبين هذا الترتيب كله بايديهم، والله وعاشت ايديهم. لا تنسون تحطون لنا like وتعليق و subscribe، ما ادري شو اسمه، كلكم يعني تشتركوا بالقناة.